الصرح العظيم اللي بتتفرج عليه ده كسب جايزة أفضل مشروع نقل في العالم. الصرح ده هو محطة عدلي منصور التبادلية، والجايزة من مجلة انجينيرنج نيوز ريكورد أو ENR، ودي واحدة من أهم المجلات العالمية المتخصصة. إيه بقى حكاية المحطة دي؟ مبدئيا كده محطة عدلي منصور هي أكبر محطة تبادلية في الشرق الأوسط، فيها 5 وسائل نقل: القطار الخفيف، المترو، السكة الحديد، السوبر جيت، والأتوبيس الترددي. مساحتها 15 فدان، فيها 31 ألف متر مربع من المساحات الخضراء. وخلي بالك إن ده مشروع معمول في الدولة اللي بيقولوا لك إنها مش مهتمة بالبيئة وبتقطع الشجر، ده غير 11 ألف متر مربع ساحة انتظار سيارات. المكان اللي انت شايفه ده بيتكون من 75 ألف متر مكعب من الخرسانة المسلحة، و6700 طن حديد تسليح، و3000 طن حديد قطاعات الإنشاءات، و2700 طن من مواسير الصلب. طب العظمة دي اتعملت في قد إيه؟ اتعملت في 18 شهر، وشارك فيها من رجالتنا 200 مهندس و800 عامل بإجمالي أكتر من 10 مليون ساعة عمل، ده غير 19 ألف ساعة عمل للمعدات. فكانت نتيجة كل ده محطة عدلي منصور التبادلية اللي كسبت جايزة أفضل مشروع نقل في العالم لسنة 2022. اتفرج وقول تحيا مصر.